Bonjour، عسلامة، مرحبا بكم. معكم طيب لوحيشي كالعادة في chaîne YouTube نتاعي. Donc عملنا لكم اليوم فيديو مزيان برشا، complexe de villas جاي dans un endroit معناها vraiment خارق للعادة، sympathique، مزيان برشا، indépendant، فماش vis-à-vis، piscine، جردة كبيرة على الاخر. Donc ال complexe هذا يتكون من ثلاثة فيلات، ثلاثة petites villas صغار تاع S+2 و S+3، هذوما ال moyenne gamme معناها نتاع، bon، هو côté معناها standing وكل شيء، حاجة خارقة العاده. هكا من بعد في بقية الفيديو تبعوني حتى للاخر باش تفرجوا في les villas هذوما détaillées من داخل كيفاش، les chambres à coucher، les salles de bain، piscine، vue d'extérieur، ال vue d'ensemble، معناها l'endroit هذايا ننصحكم تجيو تتفرجوا فيه. هذايا pour les vacances des معناها pour la location معناها court terme، جمعه، جمعتين، نهار، نهارين، 3 ايام، ainsi de suite. Donc الاسوام، بقية التفاصيل تلقاهم في ال description اللوطه. ان شاء الله تعجبكم البلاصه. انا حبيت نبارتاجي معاكم ce bien هذايا، انا نعرفه عندي عامين اما و je suis désolé ما هبطتلكمش قبل. Donc vraiment بلاصة خارقة العادة وعديت فيها احسن ايام حياتي. Donc مرحبا بكم تجيو حذانا ونزكم تشوفوها، وان شاء الله تعملوا جو وتتفرهدوا مليح. اي، ما تنساش تعمل subscribe وتبارتاجي، وكان عندك اسئلة في les commentaires، مرحبا بكم الناس الكل. Merci et au revoir. تابعونا لاخر الفيديو باش تشوفوا في التفاصيل. Je vais commencer باش نعمل دورة في الجردة. Bon، خلينا نبداو بال coin. هذه فيلا، هذه numéro 1، فيلا سارة. Vue مزيانة برشا على ال piscine. عندنا cuisine لهنا، cuisine équipée. كيف كيف الكوزينة تحل على التراس براني وتراس على ال piscine، donc vraiment agréable. هنا ما نعرفش كان نجمو تشوفو مليح، فما style القبة. Petit salon مزيان برشا. شوفوا النظافه، c'est très important راهو في les maisons de vacances، c'est très important النظافه، خاطر قليل راهو وين فما برشا ناس ما تنظفش ديما. Donc هذا ال bloc nuit، عندنا une chambre لهنا تحل على ال piscine، كيف كيف style من فوق كله بال voûte. هذا ال bloc nuit. Donc عندنا لهنا petite salle de bain، douche، toilette. نكملو لل bloc nuit. هذه ال master room. ال master room donc البيت الكبيرة، حاجة مزيانة برشا. Une chambre suite فيها، معناها فيها un grand lit avec un douche و ainsi de suite. نحاول من بعد في وسط الفيديو نعمل لكم تصاور بال wide angle باش تشوفوا اكثر تفاصيل، خاطر c'est très important باش تشوفوا les dimensions تاع ال chambre والكل. هذه تويك la chambre à coucher، فيها voûte croisée، voûte الحمامات، يعني حاجة مزيانه برشا. معرفش، شوفوا حاجة مزيانه. King size bed. باهي، شنو نوريكم ال vue تويكا من ال vue نتاع chambre. Vraiment très très agréable. Les chambres الكل climatisées. On va continuer تويك باش نمشيو نشوفو la petite villa الاخرى. Petite villa الاخرى هما كيما قلت لكم trois villas صغار، هذوما budget moyen نتاع petite famille، تتعدى معناها تساعد خير من اوتيل. تجي تعمل calcul donc تولي تساعد خير من اوتيل، تبدا على راحتك ainsi de suite. Vous êtes une famille nombreuse، زاد كيف كيف تنجمو تاخذوا deux ولا trois villas، ومعناها vous réservez l'endroit معناها على ذمة العائلة. Donc هذه الفيلا اللي كنا فيها تويكا. شنو نوريكم ال villa d'ensemble من برا، les palmiers، البنانات، الجو الكل، الخضار، الشمس، vraiment الجو الكل هنا. Propriété فيها deux piscines، واحدة كبيرة كبيرة مليح هذه اللي تشوفوا فيها، نظيفة bien entretenue. On va passer توا للفيلا numéro 2. الفيلا numéro 2. كيف كيف تحل على piscine. Confort الكل موجودين، طواول، الكراسي، les chaises longues، طيولة غادي هذيك تحت ال voûte هذيك متاع شي ولا حاجة ولا bon. خيبة في الصباح في الظل. ثم حاجة أخرى absente في الفيديو اللي ما تنجمش تحسها، اللي هي الريحة، الروايح، الياسمين والنوار والدنيا الكل ليك، vraiment شيء يخو العقل. Donc هذه فيلا سلمى، une petite villa زادت كيما اللي كنا نشوف فيها، اما ب style مختلف. تقعد ديما نفس الجمالية ونفس ال donc كيف كيف بال voûte croisée، ال voûte الحمامية. عندنا لهنا صالون، تنرجعوا له. نحل الباب فينا fenêtre. باهي، نكملوا في الكوجينة كيما وريتكم. النظافة راهو أهم حاجة. هذه هي ال vue. هذه l'espace living، donc table de travail كبير برشا، تنجم تتعشى عليه، تنجم تخدم عليه. ال confort الكل موجود، ال frigidaire، ال micro-ondes، ال four، الغاز، ainsi de suite l'autre. Donc نمشيو par contre لهنا توا في ال petite villa هذيا، فيلا سلمى. Donc ال bloc nuit مقسوم على زوز، donc فما chambre d'enfants لهنا ولا chambre d'amis كيما تحبوا. Donc هذيا la salle de bain. هذه la salle de bain. عندنا لهنا chambre d'enfants، deux lits séparés كبار زادا. Style ال voûte الحمامية. Donc نوريكم ال vue نتاع cette chambre-là. On va continuer تويك باش نشوفو ال master room، la chambre à coucher معناها principale. عندنا على اليسار هنا نلقاو salle de bain، non douche italienne نتصور. Donc un douche italien confort. كل شيء لوكس وخرق العادة. كملوا مع بعضنا ال chambre à coucher. Voyez شوفوا الوساعة هنا، vraiment حاجة تاخذ العقل. نمشيو ل la villa numéro 3. الباربيكيو، البير، الدرجيحة، الجو الكل هنا. هذه notre troisième villa. نعملو دورة من داخل ومن بعد نخرجو لل extérieur. فيلا ريان. تنجموا حتى en ligne تقولوا لي فيلا ريان بعد ما تفرجتوا في الفيديو، اكيد باش توليو تميزوا وتفرقوا. donc باش تسهلوا العملية على رواحكم وعليا انا، تنجم تقول لي فيلا ريان، حاجتي فيلا ريان. Donc je serai à votre disposition. كيف كيف لهنا petit living فيه style ال voûte، هذه ال voûte الحمامية، قبة مش voûte مش. Donc le salon كيف كيف نظافة العفافة. كيتشينات صغرونة تحل على الجردة، نجم d'un coup تحب تتعشى برا peut-être. هذايا احنا ديما نركزو على living خاطر في الصيف ديما نعيشو اغلب الوقت لبرا. Donc ال living فيه porte-fenêtre، ال porte-fenêtre هذايا تنجم تتعشى في جردة برا، عندها جردة كبيرة أكثر من les deux villas donc اللي كنا فيهم. معناها chacune عندها les avantages نتاعها. Donc الأخرى تحل على ال piscine directe peut-être vue مخيل، هنا عندك jardin plus spacieux donc تنجم تتفرهد فيها ainsi de suite. هذه بيت العصافر. حاولوا نعملوا دورة على ال extérieur نتاع cette villa là. D'accord. باش تبعونا حتى الاخر، عندنا المفاجأة الكبيرة، احسن فيلا في ال complexe هذايا اللي هي الفيلا الكبيرة بالكل S+4، باش تفرجوا فيها اخر حاجة. Donc بالنسبة للل living لهنا عندنا salle de douche، وعندنا une chambre à coucher. Deux lits séparés. وتحل على الجردة اللي كنا فيها من قبل. Merci de s'abonner sur notre chaîne. ديما اللي عنده اي سؤال ولا عنده اي طلب، مرحبا بكم في les commentaires. Sinon تلقاو ال numéro de téléphone، ال page Facebook، business بتاعنا الكل تلقاوه كل موجود في ال description. كيف كيف اللي عنده دار ولا حاجة يحب نعاونو في ال marketing نتاعها يكلمني، مرحبا بيه في كل وقت. Je déplace ونعملو un bon reportage ونلانسيلو على ال chaîne نتاعي. Donc قاعد نعمل في analytique باهين، عندي reach باهية، donc مرحبا بالناس الكل. On passe للفيلا الكبيرة بالكل، فيلا أمير. فيلا أمير، un grand salon حل على ال piscine. Piscine هذيا privée indépendante، نعملو عليها طلة هكا من بعد تو نمشيو لها. هذيا piscine indépendante، فما ال coin barbecue، عندها un petit coin هكا باش تقعد فيه تتشمس فيه، ainsi de suite. Donc privé indépendant, une grande cuisine équipée, donc le gaz, le four, le micro-ondes, le frigidaire, ainsi de suite. كل شيء جديد ونظيف. Donc بالنسبة للمعون زاد كيف كيف، les vaisselles، المعون كل شيء موجود. Donc j'imagine ما تستحقش تجيب حتى شيء. كيف كيف الكوجينة تحل على ال piscine وعلى التراس نتاع الدار هذيا. C'est un terrasse privée. نحب نوريكم حاجة très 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 importante. لهنا كيما تراو السور عالي على الاخر وما فماش حتى vis-à-vis من حتى بلاصة. Donc propriété très très calme et indépendante. Bon ما تسمعوش حس الموتور تاويكي خاطر يغلط يجي باش تلقاو ما يخدمش الموتور نتاع ال piscine. Donc نرجعو توا مع بعضنا ناخذو living من côté اخرى. Donc c'est ça. معليش البيت هذيا كبيرة، mais c'est très important باش نوريه لكم. ظلمة شوية خاطر ما حلتش الباب، مش مشكل. Donc عندنا هذيا une chambre à coucher فيها 3 lits، chambre d'enfant، عندك ضياف، des amis، ainsi de suite، placard كبير. كيف كيف porte-fenêtre تحل على جردة من قدام. فما تيراس زادة كيف كيف، فهمني. Donc les chambres الكل climatisées، aérées، ذوين تبارك الله. انا توا ما حليتش ال porte-fenêtre déjà، c'est déjà pas mal، معناها ضاوية تعمل فيه. Donc une grande cuisine وعندنا salon living كبير برشا، فهمني. Donc هذيا salle d'eau douche. Donc حاجة مزيانة برشا. عندنا ال bloc nuit في ال premier étage. Donc نطلعو مع بعضنا ونعملو طلة. هنا عندنا قبة زادة كيف كيف مضوي، قبة ومضوى في نفس الوقت. الدروج ساهل مرتاح. عندنا 3 chambres à coucher فوق، زوز non ولا ما نعرف. Master room، une chambre à coucher كبيرة برشا، king size bed، يعني فرش كبير، بالقبة زادا كيف كيف. الناس اللي تفهم القبة تعطي روح للبيت وتعطي احساس اخر، معناها déjà ديما تحسها باردة، ديما تحسها. ما نعرفش، ما فيها عندها روح اخرى. Bon، هذه ال propriété. فما الناس اللي peut-être اللي يقول لك معناها يطلوا علينا ولا نطلوا عليهم. هاك تراو لهنا احنا تويكا في الفيلا الكبيرة بالكل، piscine ما يترى منه حتى شيء. Par contre في ال premier étage وفي ال terrasse، donc ال piscine موجود غاديكا وين صبعي بالضبط. Donc tellement فما شجر وفما خضار ما ترى شيء اللوطه. يعني تنجم تاخذ راحتك حتى اذا كان عندك des voisins ولا حاجه، ما تاخذ راحتك على الاخر، ما فماش قلق. Donc c'est ça، c'est une chambre à coucher هذه. بعدين نشوفوا اللي بعدها اللي بعدها اللي بعدها. Donc نجيو على اليمين هنا نلقاو une deuxième chambre à coucher بالتلفزة، les placards كيف كيف، style ها خارق للعادة، مزيانة. Donc بال voûte، voûte croisée، voûte حمامية كيف كيف، فرش كبير، confort على الاخر، كل شيء نظيف، كل شيء معناها متاع اليوم، معناها كل يوم نغسلو كل يوم ننظفو. فما زوز هنا يخدموا، un monsieur اسمه وليد. Donc وليد تلقاه ليه il s'occupe معناها بالدنيا الكل، jardin، entretien، ainsi de suite. وفما مدام تجي تنظف وكل شيء على حسب ال demande نتاعكم. Donc عندنا لهنا la troisième chambre à coucher، بيت كبيرة برشا زاد، حاجة تعمل كيف. Donc on est هنا à 5 minutes de ياسمين حمامات، في حمامات Sud، بلاصة ماهيش بعيدة، accès facile، قريب لهنا عندنا الجولف حذانا، بحر زاد كيف كيف ماهوش بعيد، معناها pratique حتى تمشي للبحر تحوس كل شيء، كل شيء قريب حذاك. Donc كيف كيف لهنا une grande salle de bain، douche italienne. البيوت الكليكا كلهم des douches italiennes، donc puisque style هكا كل مخدوم. نحاولوا تويكا نطلع لبرا وناخذ لكم vue d'ensemble. Ensuite في بقية الفيديو باش نلقاو tutoriel على التصاور الكليكا، باش نحاول ناخذ تصاور ماخير، تصاور professionnelles يبداو واسعين وضاويين وظاهرين، خاطر peut-être في الفيديو تنجم تفلت حاجات في التصاور ما معناها التصاور ديما خير. هذايا صالون كيما قلنا بكري، باب شوفوا محلاه وشوفوا الزينة نتاعو، حاجة تاخو العقل. Je vais essayer باش ناخذ une vue d'ensemble من برا، تشوفوا الفيلا، تشوفوا l'entrée نتاعها ainsi de suite. باهي bon فما برشا شجر باش ماشي يظهر لنا مليح، اما je vais essayer le maximum. هذه هي الفيلا نتاعنا. كملنا توا شفنا les trois villas ومعاهم الفيلا كبيرة، la grande villa، هذه فيلا امير. Donc نتعداو كان تحبوا تتفرجوا معايا بقية الفيديو، تلقاو تصاور معناها اللي باش نعملهم تويكا باش تشوفوهم تاخذوا فكرة. ان شاء الله يعجبكم l'endroit. كيما نقول لكم احنا توا en pleine saison، توا saison تاع صيف وكله وسخانه وتفرهيد، ومرحبا بكم في كل وقت. اذا كان حد تحب تعمل réservation ولا حاجة تلقى numéro de téléphone و les coordonnées نتاعي تلقاهم في ال description اللوطه. واذا كان عندك تحب تعمل augmentation معناها نتاع les contrats نتاعك وتحب تزيد في ال reach معناها وتدبر اكثر معناها كريات و location ات و vente كيلزم معناها un bien immobilier نتاعك، تنجم تكلمني كيف كيف بالتليفون، on fixe un rendez-vous، je vais vous aider معناها كيما الناس الكل. مرحبا بك سيدي، merci، au revoir. وما تنساوش تعملوا abonner وتبارتاجيو avec vos amis، tout le monde. Merci, merci infiniment et au revoir. معكم طيب لوحيشي، bye.